البقاء. بعد ما تكلمنا على ال podium، PAC JSK هذا الاسبوع لقاء القمه، لقاء البقاء. عاود اعطينا الطابلو بعد فوز شبيبة القبائل امس امام شلغوم العيد. اصبح الثنائي كل من نجم نادي بارادو، روح لي المؤخر الترتيب من فضلك. نادي بارادو اليوم راهو في المرتبة ما قبل الاخيرة بفارق الاهداف، شبيبة القبائل ب 17 النقطه. نادي بارادو شبيبة القبائل، اللقاء سيلعب حسب اخر الاخبار في الدار البيضاء، ولكن ادارة بارادو طالبت اللاعب في عمر حمادي ورفض الطلب. شبيبة القبائل امس فازت على شلغوم العيد، لكن فازت بصعوبه. اعطينا الصور مع اخطاء تحكيميه صراحه. ماذا يحدث في بيت شبيبة القبائل؟ اين هي الاداره؟ يعني شاهدوا مثلا هذا الهدف الذي ستشاهدوه. نعم، راح لا وحدهم، اعطينا لي وحدهم. هادو فرص اللقاء اللي كانوا كثيره. اعطينا bon، هادو ما فرص اللقاء. هذا الهدف الذي لم يحتسب، كيف؟ عاود اعطينا الهدف نشاهدوه. الكرة دخلت لكن الحكم لم ما valida ش الهدف. هذه اللقطة الأولى. شاهدوا هنا، أين هي وضعية التسلل؟ أين هي وضعية التسلل؟ عاودها من الأول باش نشوفوا au départ du ballon. عاود، لا، بالعقل بالعقل، عاودها من الأول. كاش hors-jeu؟ eh ben هنا l'arbitre قال لك hors-jeu. من الاول، زيد زيد، ارجع، زيد زيد، ارجع، زيد زيد. ما كاش. هنا مازال ما راحش البالون. كاش. وين راه l'hors-jeu هنا؟ فهموني برك اين هي مع البالون ما كاش. اين هي وضعية التسلل؟ يعني التحكيم صراحه، سيد حمودي عليه ان يجد حل عاجل. même في القانون الجديد اليد لا تحتسب. لا تحتسب، يعني هدف يعني كما هذا كان قادر ما تماركيش JSK في الدقيقة 71. كيف كان قادر يخلص ماتش 0-0. ça veut dire l'arbitrage il a influencé. شاهدوا هنا هذا الهدف، قال لك ماهوش بيت. لا لو كان عاود وري لي l'action les hors-jeu. les hors-jeu، عاود اعطينا l'hors-jeu، هاوليك عاودها من الاول. خلي normal، ورينا juge de touche باك، ورينا juge de touche. اطلق اطلق. هاو يمشي، هاو يمشي، هاي تمشي. اه ايش تمشي؟ هاي تحبس. خليها تمشي يا ابو علام من فضلك. جايت ماهوش. واش حبيت انت؟ إيه، ما خلاش l'image تمشي. تمشي ويحبس. هي جاية هكذا l'image. هذوك اعطينا واش حبيت تقول باش نفهموا. إيه، حبيت نشوف l'arbitre de touche. او رفد. ايه، راهو ماشي رفد، فات رفد كاع. ماهوش يبوجي كاع، statique déjà. déjà راه ماهوش يتبع في، راهو بعيد على déjà حبس. والله صراحة يعني هذا المشكل انه ما راهيش المرة الأولى شبيبة القبائل تحرم من ضربات الجزاء ومن تصفر لها تسللات وهمية. شيء هذا غريب يعني. لا، l'arbitrage تتكلم رضوان، ما يتغير شيء l'arbitrage. تغيرش. ما تغيرش l'arbitrage، لانه هذه عينه اليوم شفناها. كاين لقطات، كاين فيديوهات، كاين مباريات وين شفنا وين يشتكوا من التحكيم. ما شفناش كاين رضا على التحكيم منذ بداية الموسم. احنا استبشرنا خيرا، ولكن لغاية اللحظة لم يتغير شيء حتى في الجانب التحكيمي. واحنا قلنا وقتاش نحكموا على التحكيم، هل تغير فعلا التحكيم وهل فيه لمسه وهل فيه نيه؟ من خلال المباريات الاخيرة نعرفوا صراع اللقب، صراع خاصة صراع البقاء، وفي هذه المباريات اللي بين قوسين تعتبر اخطاء، ولكن هي في حقيقتها ليست اخطاء. ولذلك يجب ان تكون التعيينات بحكام اللي يكونوا في المستوى، حتى لا اقول شيء اخر. juste ملاحظة هنا، انا يعني مندهش شوية في les derniers moments. نعرف بعض الاشخاص عندهم يعني دخل في التحكيم، في سلك الاعلام، وداخلين في l'arbitrage. كي كان بشاري président de la commission de la centrale de l'arbitrage، كانوا يتكلموا بزاف على الكوارث تاع l'arbitrage. هاد نفس الاسماء، ملي جا جمال حمودي اللي باركنا له كي جا ونتمناو له كاع النجاح، هاد نفس الاشخاص سكتت كاع والكوارث مازالها. نعم، هل تعتقد بانه لقاء هذا لقاء، هل لقاء بارادو سيكون لقاء البقاء للفريق او فريق اخر؟ de toute façon، شوف، le résultat nul n'arrange aucune équipe. تعادل ميداني. اللي يخسر في هذه المقابلة يخلصها غالية كما يقول، يخلصها. ممكن تعقيب على ال huis clos برك. لا، ما كاش huis clos pour l'instant. لا لا، la demande de huis clos. بارادو ممكن مازال ما الحديث على انه لحد الان مازال ما كاش demande officielle. كلام راه يتقال على demande تاع ال huis clos باش طبعا لانه جمهور الشبيبة ما يقدرش يتمثل بجمهور بارادو، ما كاش غاشي كبير. mais في سلوكيات، اخلاقيات كره القدم، السلوكيات يعني la déontologie du football، يعني هذا الطالب يعني ما لازمش يكون. كرة القدم مخدومة لل spectacle، مخدومة malgré les enjeux، malgré les objectifs des uns et des autres. كرة القدم تتجرى بحضور الجمهور. والاحسن هو اللي الاحسن يلعب. bien sûr كاين la loi تمنح البارادو، هي اللي ت organiser المقابلة وهي اللي تحط les quotas تاع les supporters، هذه القانون واضح. ولكن باش دير مقابله huis clos، يعني هذا الشيء يعني محزن. هل هو لقاء حياة او موت لشبيبه القبائل يوم الاحد لقاء، ولا مازال عندهم des matchs retard؟ مازال كاين les matchs، ما كاين لا حياة لا موت. كاين JSK لازم يفريوها مع les juges de touche، كاين les juges de touche، ايه لا، ماشي l'arbitre de centre، les juges de touche يعسوا روحهم les juges de touche، parce que دركا ال football شوف وين لحقنا، ولينا نهضروا هذه والناس تقول بلي الكره راهي نظيفة في الجزائر. لا لا، فن كاين، خنز كاع كاين. deux pénaltys نحالهم، ما عندناش كاع الصور. كاش كاع هذا arbitre، هذا normalement عيب عليه كاع هذا. deux pénaltys. هذا hors-jeu، هذا وين صرا هذا hors-jeu؟ هدف سجل ايضا. وين؟ hors-jeu يتسيفلا à la fin de l'action. من المفروض. اذا هذاك كان مقلق يرفدها. يرفد. عاود وريها انا. فهمتك علينا، فهمتك، انا حاسبك. ما عنديش صور انا. Non، il était pressé، regarde، ما راحش jusqu'à la fin de l'action. زاد دار له هكذا، شوف يا تسمى، شوف علاش قلت لك العسه في juge de touche. دوك هما ولا عندهم رجال JSK، je pense que كاين رجال وشركه راهي من اللور. ادارة اللي نشوف فيها راهي غايبه. عندهم. c'est pas la première fois يحقروهم في l'arbitrage. نحاولوا pénalty. Y a même pas un communiqué. même pas un communiqué، كيما قال لك un communiqué قال او ظلمنا. deux pénaltys نحيهم لك مع شلغوم العيد اللي راه في المرتبة الاخيره، ما يلعب حتى على شيء، ولكن يلعب كره القدم من حقه، لكن ينحي لك زوج ضربات الجزاء، هدف شرعي، ومن بعد تسللات يرفعهم الحارس. هادو الصور خداهم مصورنا ظاهر الحلاح، لكن كاين صور اخرى تظهر، ما عندناش صور ضربات جزاء واضحه، يعني ماشي غير juge de touche، même central. خلاوكم تصوروا؟ خلاونا نصوروا. صح، مزيان. القسم الاول نصوروا، القسم الثاني لا لا. والثاني؟ لا لا، ثاني. يا اخي خلاص، جا قلت المارطو ما خدمش مليح. l'ENTV برك يصوروا. ايه، l'ENTV واش عليه، وفيفا moins هذيك، فيفا moins، مازال ما جات فيفا moins. مازال جاي. او صوروا بتليفون. ولينا سيرك والله. صوروا بتليفون برك. لا، ولات سيرك. كاميرا واحده. نغلقوا ملفات هذا.